شنو تقول على الشخص اللي ما كيبينش مشاعره للناس، ولكن هو اكثر واحد كيتاثر باي حاجة. هاد النوع ديال الناس كيبان هادئ بزاف، ويمكن حتى الناس كيشوفوه ما كيهتمش، ولكن في الحقيقة العكس تماما. هاد الشخص هذا كيحس بكل كلمة وبكل تغيير في المعاملة وبكل نظرة وبكل تصرف واخا يكون صغير، ولكن ما كيهدرش. علاش؟ لانه تعود يكتم، وتعود باللي كل مرة كيحاول يشرح اللي في الداخل ديالو، ولكن ما كيلقاش اللي كيفهمو. بعض المرات كيهضروا عليه وهو ساكت، وبعض المرات كتلقاه كيتألم ولكن كيبان لك عادي، وبعض المرات كيكون باغي غير شي واحد اللي يسولو ويقول ليه مالك، ولكن للاسف هو ما كيطلبش الاهتمام وما كيبغيش يبان ضعيف. هاد النوع ديال الناس كيعيش واحد المعركة في الداخل ديالو غير بينه وبين راسو، والناس ما حاسين بوالو. كيكون متاثر مخنوق وكتلقاه عيان نفسيا، ولكن كيقول عادي. وأسوأ حاجة في هادشي كامل هي ان التراكم هذا كيقتلو شوية بشوية، لانه كل كلمة ما تقالتش، وكل دمعه تحبسات، وكل احساس تخبى كيبقى مجموع في القلب، حتى كيولي الانسان كيحس براسو بعيد على الناس واخا كيكون وسطهم. ولكن خاص هاد الشخص هذا يفهم واحد الحاجة مهمة، هاد الكتمان راه ماشي قوة، راه بعض المرات الانسان كيحتاج يهدر وكيحتاج يفرغ ويقول راه حتى انا كنتألم، حيت حتى القلوب القوية راه كيجي واحد النهار وكتعيا.